قمنا بتثبيت ويندوز بطريقة UEFI Boot، ونذهب للتأكد من الهارد ديسكات الموجودة. ظهر واحد لأنه ما قمنا بفرمتة باقي الهارد ديسكات. نذهب إلى Administrative Tools، Computer Management، Storage، Disk Management. يوجد لدينا 3 تقسيمات: C، وهذا نحدد له قوس، نظرا لأنه السي دي روم نحدد فيه اسم، نغير الدرايف لتر، بحيث يكون الهارد ديسك CDE، يكون السي دي روم F. من الديسك مانجمنت نجد بأنه لدينا 3 أقراص C و D و E، ولدينا تقسيم خاص بالEFI System Partition، هذا خاص بالبوت في حال كان لدينا البوت UEFI. هذا التقسيم الصغير خاص بالUEFI. لكي نثبت لينكس نختار Partition مناسب، غالبا آخر Partition، ونقوم بحذفه. وسنستخدم المساحة الفارغة في لينكس. هذه واجهة تثبيت لينكس. نبدأ التثبيت بالطريقة الاعتيادية.
نستخدم الطريقة اليدوية لإعدادات الهارد ديسك. نلاحظ هنا أن لدينا تقسيمات ويندوز، وهي التقسيم الأول للباك أب، التقسيم الثاني للUEFI وهذا خاص بالبوت، ثم يلي ذلك مع تقسيم السي والدي، وأيضا مساحة فارغة. إذا اخترنا المساحة الفارغة يمكن أن نضيف Partitions الخاصة بلينكس. سنضيف 8 جيجا ونحددها للروت ماونت بوينت، بما أننا نستخدم UEFI Boot فيجب أن نحدد البوت الخاص بلينكس في Partition منفصل، نحدد له 200 ميجا. UEFI System Partition. ثم نقوم بتحديد مساحة للهوم، طبعا المساحة المتبقية فقط 2 جيجا، فلذلك يفضل ألا نستخدم الهوم هنا الهوم، لكننا سوف نستخدم المساحة المتبقية للسواب. في حال لدينا مساحة كافية كبيرة يمكن استخدامها في الهوم، ما لم سيكون الهوم موجود في الروت ماونت بوينت، عبارة عن فولدر وليس تقسيم. في تقسيمات ويندوز إذا احتجنا أن نفتحها في لينكس نقوم بإضافة ماونت بوينت لها من هنا، نحدد نوعها NTFS Journal File System. احذر من اختيار الفورمات، لا تختارها لأنها بتحذف كل شيء. وحدد مكان إنشاء الماونت بوينت، نختار ميديا وين القرص سي. كذلك في القرص دي بنفس الطريقة. بهذا نكون أضفنا ماونت بوينت لقرصي السي والدي، وستكون عبارة عن مجلدين داخل الامتداد ميديا أو داخل مجلد ميديا. سيكون لدينا مجلدين، مجلد ويندوز وين سي خاص بقرص السي، وين دي خاص بقرص الدي. نلاحظ هنا بأن إشارة الفورمات غير مؤشرة، لذلك لن يقوم بمسح البيانات، بل سيضيف ماونت بوينت فقط، بحيث يمكن أن تفتح قرص السي والدي في لينكس. نواصل عملية التثبيت.
بعد إعادة تشغيل نلاحظ هنا بأن لدينا نظامين، نظام أبونتو وويندوز. نختار ويندوز وندخل عليها ونتأكد بأنها شغالة تمام، ثم نعيد التشغيل. الآن ندخل على لينكس ونتأكد بأنه شغال. هذه واجهة الدخول الخاصة بلينكس. نحدد اليوزر، ندخل كلمة المرور، نتأكد بأن تقسيمات ويندوز موجودة. ندخل إلى مدير الملفات، نجد هنا هذه التقسيمات موجودة، لكن سنأخذ من المسار. ندخل إلى الروت، بعدها ميديا، نجد موجود المجلدات ويندوز للسي وويندوز البي. هذه ملفات السي، هذه ملفات الدي. وبهذا نكون أنهينا شرح عملية تثبيت لينكس مع ويندوز في حال كان لدينا البوت لودر نوع UEFI. للخروج ليف، يمكن أن نعيد الإقلاع ريستارت أو شت داون. نختار شت داون. شكرا لطيب المتابعة.